المهم انا خرجت الماتيريال وغادي نعاود نصلح هذا لي موبل. هذا صراحه كنت باغي نتفك منه، بغيت نحيدو اللوحو، مي بقيت كنشوف قلت علاش اللي ما نزيدش نخليه واحد المده قصيره وحتى نعاودو نصلحو الحمام كومبليتمون، نحيدو داك الزليج وداك الشيء اللي بغينا نديرو، يعني تنعاودو الصلح ديال الحمام عادي ديك الساعه نحيدو ونجيب واحد اخر. دابا غادي نحاول نحكو، راه جبت معايا الماتيريال خرجته من برا، غادي نحكو وغادي نصبغو بهاد الصباغه هادي خاصه بلي زي موبل كيف ما كتشوفوا مصورين فيها مجوره فرنيتشر شوبينغ. هاد اللون ديالو هو نفس الكوطون، نفس الكولور عفوا ديال هذا ديال الكابنت ديال هاد لي موبل. المهم دابا مسحتو، بقى ليا غير نصبغو. صراحه هذا الجو ماشي ديال الحكان، ماشي ديال تماره، ديال الشميسه. اوبس، المهم متوقعتهاش غطير بحال هكا. دابا الصباغه غادا نخليه ينشف مازال. هادو هما الماتيريال اللي غادي نحتاج بالنسبه للزليج. هو ديجا كيكون فيه اللصقه ديالو، يعني الا شريتو كنتو غتلصقوا في شي بلاصه ما كيكونش فيها الماء بزاف، كتقدروا تستعملوا بهذاك الساقه ديال الزليج. كاين في الظهر ديالها واحد الوريقه لاصقه كتحيدوها وكتلصقوها عادي، ولكن انا هنا فضلت نستعمل هاد اللصقه هذه غوريلا جلو، كتشد الزليج مزيان، وبالاخص انني ما دايراهش في شي بلاصه اللي ناشفه، انا دايره في الحمام، يعني ضروري بغيت نلصقو بهذيك اللصقه باش نضمن انه يبقى لاصق ويبقى شاد وما يتقلعش بسهوله ويدوم ليا مده طويله. فبالنسبه لهداك الموس الاحمر كيكون ماضي بزاف، سميتو البوكس كارر، كيدير تقريبا واحد $4 رخيص. هو الصراحه كينفع بزاف من ناحيه الزليج، كيجيبو عبار الا بغيتي تقطع به الفاينو كيقطعوا لك بسهوله وما كيخرجش على السطر. يكفي انكم تحددوا بالقلم الظهر ديال الزليجه وتشوفوا العبار اللي نتوما بغيتو وتقطعوه بهذاك البوكس كارر. كيقطعوا مزيان، كيقطعوا من داكشي كيف ما كتشوفوا في الجوانب، البلايص اللي بقاو هكاك صغار كان ضروري خصني نقطع الزليجات ونفصلهم، وضروري كيف ما قلت لكم تعبروا بالقلم مع التقطع. سديت هاد السطر هذا اللي كيكون بحال هكا كيبقى يبان الفجوات ما بين الحيط والشوفاج، سديته دزت عليه بخط ابيض كيف ما كيبان دابا، كيبان نقي، كيبان احسن، ما بقاش كيبان هذاك ليسباس. المهم درت ليه هذا البرودوي هذا سميتو كويك سيل كيتشن اند باث ادهيسيف كوك واتر بروف. هذا كيستعمل حتى في البينوار، يعني الا قاسوا الماء ما كيتحيدش، ما كيأثرش عليه، وهو اللي نقدر نستعمل نيت في هاد الجوانب هادو اللي محلولين كيبانوا هكا. وهذا حتى هو غادي نوريكم قبل وبعد. ها كيفاش ولا مازال غادي نزيد نخدم على هذاك فين كيبان هنايا الكحوليه، هاد لابارتي هادي غنخدم عليها ونخدم على هاد الجهه ديال الزليجه. ديجا درتو من هاد الجنب هذا ودابا ولا كيبان بيض ومزيان. دزت لهاد الجوانب هادو كاملين اللي كيكونوا بحال هكا، دزت عليهم حتى هما بهذاك البرودوي باش سديت هنايا
كيف ما كتشوفوا هنا كله درتو بهذا البرودوي. البرودوي هذا صراحه زوين بزاف. انا بديت كنزعم قلت لكم راه مشى الحال بالوحده، ولكن شكون اللي بحالي حتى كيوصل الليل عاد كيفيق كتولي فيه الانرجي والحماس. المهم دابا ساليت هاد لابارتي حتى الغدا. بحال كيف ما كتشوفوا شوفوا هاد الجنب، الفرق ما بين هاد الجنب والفرق ما بين هذا، شتي كيفاش كتبان الكحوليه ما بين البينات. المهم اي بلاصه بان ليا فيها فتحات بحال هكا غادي ندير ليها لو برودوي كيف ما كتشوفوا هنايا. هنا حتى هو كان كيبان عيب ودابا ولا كيبان هو هذاك. هاد الجهه حتى هي هاد الجانب هذه ديال الدونتيفريس، كيتحط دونتيفريس هنايا ويكفي انك تشد الشيته ديال السنان وكندفعو بحال هكا كيخرج لينا هنايا دونتيفريس. علاش ما درتش الدونتيفريس تما؟ حيت هذا اللي عندي كبير بزاف، خاصني ناخذ شي واحد يكون الراس ديالو صغير، نحيدو ليه هادي ونحطوه هكا بحال هكا كيجي. صراحه هكا زوينه ساهله دغيا كديري فيه دونتيفريس. هذه ديال الكاليبتوس، الريحه ديالها غزاله زوينه بزاف، خديتها من مارشلز. ها هي الستيل ديالها كيجي بحال الشميعه. انا شعلتها تشعل وكتطفى بحال الشميعه. وهنايا درت هاد الخاميه هذه من تارجت، وهذه خديتها من وولمارت التحتانيه. هادو جوج خاميات ودرت هذه فوق منها باش تعطي هذاك المنظر زوين في البيض والكحل. هادو اكيد من المغرب الحبيب. هذه خديتها من مارشلز، عجبتني بزاف الستيل ديالها زويون. وهذا البلاطو كنت خديته من وولمارت. هذا ديجا شاركتهم معكم مني خديتهم من شين. ودرت هاد الشبيكه هذه ولا سليله ودرت فيها الفيطات. هادو كيعوموا بيهم، حنا كنستعملوهم استعمالات اخرى ولكن هما كيعوموا بيهم في بلاصه. حنا عندنا الخراقي ديال الحمام، عندنا لي كون ديال الصابون، هما كيخدموا هاد الفيطات هادو. يعني تقدري تهزي فيطه وجاهزه قريبه لليد ديالك. هنا درت هاد لي برودوي رجعتهم لبلاصتهم. باقا غادي نورغانيزي هاد لابارتي، غادي ناخذ كاع هاد لي برودوي اللي هنايا وغادي نفرقهم على البلاكار الاخر اللي وريتكم حدا الطواليت. باقا غادي نحط فيه كاع لي برودوي، غادي نقصهم من تما. وهنا خديت هاد الشبيكه هذه. هاد الشبيكه هذه ماخوذه من دولار ستور، وهذا راه وريتكم كيفاش غلفتو معاكم. وصافي درت هنا لي تروك ديال اللي كيحتاجو. وهنا حتى هو لي تروك الاساسي اللي كنحتاجو ديما، كوطون تيج، مشيطه. وفي هاد لابارتي هادي درت فيها لي برودوي اللي غادي نشقى بيهم باش يجيوني ساهلين. وهنايا درت فيها هذه صراحه زوينه عمليه، تقدري تحطي فيها لي برودوي اللي كتشقاي بيهم. درت فيها هنا لي غون، هذا ديال الحمام، وهذه طورشون، وهادو ديال المهم مواد ديال التنظيف. الحاجات اللي غادي نحتاجهم في هذا الحمام هذا. ونقدر نهزو يعني زوين باش ساهل انك كتهز فيه كلشي وما كتبقيش تقلبي على هذه من هنا هذه من هنا هذه من هنا، غير كتجي كتهزي صافي كيكون مجموع فيه كلشي. وكتقدري تدي معاك حتى الحمام الاخر ولا اللي بغيتي. انا صراحه هذا ساهل باش نعود نسالي من هذا الحمام ندوز للاخر بسهوله. صافي هادشي اللي درت حاليا تما راحه. المهم هنايا غادي نوريكم
هنا صراحه باقي ما درت فيه حتى حاجه، باقا كيف ما قلت لكم غادي ناخذ لي برودوي من البلاكار الاخر وغادي نضيفهم هنايا. يعني باقي خاوي ما فيش شي حاجه. وخديت هذا المعطر ديال الجو من مارشال زوين صراحه، ريحته غزاله، غادي نقدر نستعملوه في الحمام ولا في لي شومبر. مكتوبه فيه هو روم سبراي، ولكن تقدري تستعمليه في لي شومبر ولا في اي حاجه بغيتي، اي بلاصه. المهم ما كتبانش مزيان الكتبه ديالو. هذه خديتها من الدي صراحه، عندهم دي بلونط زوينين، بعض المرات كيجيوهم زوينين، و غادي نعاود نسقيها مره يعني هذه ناتوريل. خديت هذه هاد الشيته هذه كنمسحوا بها البينوار، كنحكوا بها البينوار. خديت ليها هاد العلاقه هذه دابا نشاركها معكم في التصويره. كتكون في شان، المهم زوينه عجبتني. يعني هذه ما كتبقيش حاطاها في مكان ولا شتي، ساهله حتى كتلصقيها. مازال غادي ناخذ واحد لي طابي كانوا عاجبيني في شان، نقدر ناخذهم ونديرهم في هاد لابارتي هنايا ديال الدوش. هاد الطابي حتى هي خديتها من شان وزوينه رطيبه، ولكن ماشي ديال ديما، حيت هادو دغيا كيشدوا الوسخ، يعني ما نصحكمش بهم. هاد المرايه هذه خديتها من وولمارت، راه غير $6، ولكن جات زوينه، كتجي كلاس، كيكونوا في البيض في الكحل. خديت هذه في الكحل باش تجي باينه. وخديت هاد العلاقه هذه من شان، وصراحه زوينه. اللي عجبني فيها هو هاد اللصاقه ديالهم، اون فوا كتلصقيها كتبغي تحيديها ما تحيدش، يعني كتكون لاصقه مزيان. هانتي واخا غادي نجر ما غاديش تجر، وكتقدري تحركيهم فيما بغيتي. صراحه عمليه وزوينه. فكروني في هاد الزليج ديال الارض، وقلت ضروري غادي ناخذهم، وجاو معاه سبحان الله، جاو بحال كيف ما كتشوفوا الزواقه ديال الزليج جات مع هاد الزليجات هادو. المهم كيف ما قلت لكم الزواقه المغربيه خاصها تكون ديما حاضره. وهاد الفوطه خديتهم من وولد ماركت، صراحه كيجيبوا داكشي زوين. هذه تايفه ديزاين ماروكان زوينين في هاد الشويشات. وهاد العلاقه خديتها من هوم ديبو. فبالنسبه لهاد لي فاز هادو فكرت ان ما جاوش عاطين بزاف هادوك اللي خديت من دالر ستور، كاينين غير وحيدات وكيبانوا صغار. قلت علاش لي ما نحولش هذاك الشيء اللي كاين في الفاز ندخلو لهداك الطاس، نورمالمون كيديروا فيه شميعات. وقلت علاش لي ما نرجعش فيه هذوك الوريدات نيت باش يولي يبان المنظر ديالو احسن. وعجبني الديكور من بعد. هذه غير فكره بارطاجيتها معكم، تقدروا تطبقوها على دي فاز اخرين الا بغيتوا. وهذا هو المنظر ديالهم، جاو زوينين وجاو عاطين العين. بعد الترميم ديالو يقولوا لي رايكم، واش عجبكم، واش يستاهل هذا المجهود اللي درت عليه ولا لا. وعطيوني رايكم في لي كومونتير، ولا عندكم شي اقتراحات ديال شي ديكور ولا ديال اي حاجه بانت لكم فيدوني بها. واحد النقطه بغيت نوضحها، في ميريكان كاينين اللي كيصلحوا لينا، يعني اي حاجه بغيتها تصلح كتصلح، ولكن هنايا تقريبا الثمن كيكون غالي شويه. كل واحد والجيب ديالو. انا المهم غير جبت افكار اللي تقدروا تصلحوا بها حمامكم، افكار اللي بسيطه ورخيصه او ميمطو، واخا كيكون مجهود بدني مي الريزولطا ملي كتكون زوينه وكتفرح. كاع داك التعب وداك السهر اللي كتكون سهرتي على الحاجه كيمشي، يعني كيرجع لك بشي حاجه زوينه ايجابيه. اللي بغيت نقول هنايا هو ان العيالات يقدروا يصلحوا راسهم
إلا ما كانش عندكم شي حد اللي يصلح ليكم، تشجعوا ونوضوا صلحوا وقادوا. المهم هو راحة البال وتكونوا مرتاحين في البلاصة اللي نتوما ساكنين فيها، ونتمنى نكون فدتكم في شي حاجة. ونتمنى يعجبكم الشكل النهائي ديال الحمام. وكيف ما قلت لكم الا عندكم شي اضافات، شي كومونتير، فكره اللي تقدروا تفيدوني بها، مرحبا، تقدروا تخلوها لي في كومونتير.